ما بعرف إذا بصور لكم ولا لا، ما عندي فكرة، لأنه هي طلعة عائلية، طالعين نستمتع، فما بعرف إذا بصور أو لا. ونسيانة أصلا جيب cover الموبايل تبع المي، هذا اللي بينحط الموبايل بقلبه. جبتيه رنوشة؟ أنا ما ذكرتك فيه. حبيبي طالعة استمتع يعني شو. so صباح النور، صباح النوير، صباح الخير. بتحبي توجهي لهم كلمة؟ صباح الخير. لكم صباح ورد. صباحكن ورد. عرفتوا كيف؟ صباحكن ورد. يا ودي يا تقيل. طيب رنوشة تعالي نلعب لعبة على الطريق. هاتي لشوف. okay حقطع و يعني حط لكم اياها هي، اتصور صورة اسمه لسه ما في عجقة يعني، واشرح للعبة للرنوشة وارجع لكم. okay رنوشة، ما شرحت لها اللعبة بدونكم. رنوشة من قول تعالي ناخذ، تعالي ناخذ طبخات او نبات، يعني يا طبخ يا نبات، المهم انه شيء يتاكل. تمام؟ بقول انا كلمة، اخير هي الكلمة الحرف بدك تقولي انت كلمة باولها، وكلمتك اخيرها حرف انا بدي اقول كلمة باولها. اتفقنا؟ يلا مين يبلش، انا ولا انت؟ اخر حرف. اخر حرف من الكلمة يلي هي نبات او طبخة، بتقولي انت كلمة بتبتدي بهذا الحرف. طيب تفاعلي معي. يلا. قاعدة عم تحط لي lipstick. ماشي هاتي lipstick حط. okay. طيب ملوخية. هندبة. هندبة. طيب هندبة نفس الشيء ملوخية. شو هي يعني؟ ها يعني ها. أي. هندبة. أي. ها هي هندبة شو يعني؟ عشبة خضرة. okay ها. ها اغلبهم بالهاء حيلتفظوا. عم تمزحي. ها هراء باصبعه. وما عم يطلع براسي المشكلة الا هارون الرشيد. مخي ما عم بيجيب شيء. ها شو في نبات بحرف الهاء؟ هواجس عم يطلع. شوف skip، اعطيني غيرها. يلا. شوفي بامية. بامية. لا خلص خلينا نبات، بس نبات. نبات. بس نبات. بقلة. بدها تشيلني ما أنا عرفانة شلون. بقلة هاء ولا تاء؟ هاء يعني تاء. بقلة، بقلة قايلة. طيب بقلة التاء. هاء. هندبة. لا مدري كيف طلعت معي يعني. okay. فورا. هندبة. يلا هاء. ما في هاء، خلص شيلينا من هالحرف. طيب جيبي شيء ثاني. تعالي بدك جماد؟ نلعبها جماد، جماد ما فيه هاء. طيب مين قال لك؟ أنا عم قلك. طيب يلا. يلا جرة. يلا تاء جماد. لا في مليان. يلا. تلفزيون امي. شو بك؟ ها تلفزيون. انا قلت جرة، هي تاء مربوطة. ايه بتقدري تاخديها لا ما تعمليها بيصير تاء تاء مبسوطة. مربوطة، تلفزيون مفتوحة. ايه بتقدري تاخديها المربوطة تعمليها مفتوحة وتقولي تلفزيون. اللعبة لعبتنا، القوانين قوانيننا. يعني اغلب الكلمات فيها تاء مثلا، بس ما بتخطر ببالك يعني انك تجاوبي بسرعة. جربي. عرفتي؟ جماد. جماد ايه. سيارة. تلفزيون. سيارة. ايه سيارة تاء مربوطة. ما شفت. شو بك؟ انت جبتي سيارة هيك من العدم على فكرة، اخذتي حرف السين. سيارات. اخذتي حرف السين بدايتها ماما. بعرف بعرف غلط، انا عم بحكي. طيب ما اختلفنا عادي. تلفزيون، حرف النون. ناموسية. ناموسية، مصرة على الهاء، مصرة على. هرير. غيري غيري اللعبة. شو غيرها؟ طيب حافظة أغاني؟ لا. طيب تعالي تعالي تعالي، أسماء بلدان، بلدان يلا بلدان. آخر حرف نفس الشيء، بده يبلش اسم البلد تبعك بأول حرف. ماشي؟ يلا حاول بلش. كلهم نفس الشيء. لا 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 لا، يلا حبلش أنا. بلجيكا. استراليا. حلو. أمريكا. تا تا تا. إيه عادي معلش، يلا انتي بطلة. يلا. أمريكا. أردن. حلو. نون نون، نون يعني. نيوزيلندا. ألف كمان. السعودية. حلو. تاء يعني هاي. إيه. السعودية تاء. إيه. من وين بتجيب لك تاء مربوطة؟ تاء مربوطة، من وين بتجيب لك اياها بأول الكلمة تاء مربوطة؟ طيب تاء مربوطة سوريا. قبلها. غشاشة. تاء مربوطة نعملها تاء مفتوحة معلش. طيب okay شكرا. okay بلد بحرف التاء شو؟ تنزانيا. كله ألف ماسا. معلش يلا تنزانيا. العراق. العراق. حلو. قاف. حلو، حرف القاف. قردولو. شو في بلد بحرف القاف؟ قاف. اعطيني المي تقبريني. وقت وقت طلبتيها. تذكرتها. حرف القاف بلد، بلد بحرف القاف. قيروان ولا لا؟ ما أنا بلد، ما بعرف، في براسي قيروان بس أكيد ما أنا بلد. قاف. حرف القاف بلد. معلن غيره؟ وانت ببالك في شيء بحرف القاف بلد؟ لا ما في. okay غيري لي اياها. الف تحية للشعب العراقي والشعب الاردني والشعب السوري. كل الشعوب. كل الشعوب طبعا. okay غيري لنا الحرف. يلا فكري. اسكتلندا. ماسا كلهم بال ليبيا. لا ألف sorry. اسكتلندا. ايه ألف. الكويت. الكويت كمان تاء. انت عم تهلكيني بالتاء. تاء مفتوحة. اي تاء مفتوحة. هديك مربوطة. اختها مربوطة. نحن بنقولها تاء مفتوحة مو تاء مبسوطة. دائما كنا وقت نلعب اسم حرف نبات جماد. ايه. أكثر حرف يلبكنا بالبلاد هو حرف التاء. تنزانيا. شو تنزانيا؟ تنزانيا. ايه تنزانيا، تنزانيا. في لسه كمان تركيا. يا تركيا. ألف. هي حصتها الألف، أنا حصتي التاء. ألف. مليان ألف. إمارات. إمارات، الإمارات. تاء. مبسوطة بس. إيه. طيب. تركيا. قلتها. قلنا تركيا وقلنا تنزانيا. في في ما عم يسعفني مخي. ايه غيري لي الحرف. يلا لا تتففي، بدك تلعبيني تسليني على الطريق، كل يوم باخدك وبجيبك وبروحك مشاوير. يلا يلا.